دكتور ملكي نجاني سيفا بايت درس يم درس إسني في الله واجد أكم جرى قالت قفتا نجادا نجا غلط أكم رئيسنا جرى قالني قفتا فاقو والله واقع بريدة غلط ها آمين والله بريدة بريدة وما أيه نجد أكم رئيسنا أيه أنيس نجا كوتي قالت قفتا قدا قفتا قالني أجا كسم إيه وانا نجا تانا نتس ما تجرى اليوم تارو وانت أنا بنجر والما مال قول فكات جرى الناس والسلام عليكم إذا هو نجرى قول جرى برسا أيه مالت بقى جراتي سنجار أيه سنس بقى جرات تنجدي